السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو آخر. تتم الفيديو السابق تتم التصحيح ديال التمرين كونسيرنون لو سيستيم كلاسيك. بدينا بالسؤال الأول اللي هو لو جورنال، سالينا من الجورنال. دوزيام ايتاب اللي هو لو غون ليفون ou bien on va reporter هاد لي دوني في لي كونت شيماتيك كونسيرني. وقلنا باش كنصوبوا لو غون ليف خصنا الترتيب، كنبداو بلا كلاس رقم واحد، اوكي، من بعد كلاس جوج، من بعد كلاس ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة. اوكي، الهدف ديال هذا الفيديو هو كيفاش ندوزو من الجورنال لي كونت شيماتيك. نبداو على بركه الله. دونك كنجيو هنا، دونك السؤال الثاني اونغيسترومون دي زوبيراسيون او كونت كلاس واحد كونت دو فينونسمون بيرمانون. دونك هذه هي السميه ديال لا كلاس. اول كونت عندنا هو 1117 كابيتال بيرسونيل. فين استعملناه هنا هو 1117. دونك كنشوفوا كاع لي كونت اللي كيتبداو بالواحد. دونك عندنا هذا دونك الا مشينا كاع قلبنا لي كونت كاملين اللي خدمنا، واش كاين لا كلاس واحد؟ دونك ما كايناش. تري بيان، دونك ما كايناش. دونك عندنا الكلاس واحد فيها 1117 كابيتال بيرسونيل، شحال فيها 600,000 درهم. دونك اوتوماتيكمون كهاد اس اي سي لو سولد انيسيال، لو سولد انيسيال يعني اللي كاينه في البيلون دو ديبار. غنحسب السولد اوتوماتيكمون سي 600,000 درهم سولد كريديتور. واضحه هادي. شنو هو الكونت الثاني؟ هو 1481 اللي هو هذا. اون بران اوبري ديتابليسمون دو كريدي، شحال فيه 300,000 وما معاودش مره اخرى، وكان معاود غادي يبان ليا. دونك 1481 300,000 سولد انيسيال، دونك سولد كريديتور سي 300,000 درهم. سالينا كلاس واحد، ندوزو لكلاس 2. كلاس 2 شنو هو الانتيتولي ديالها؟ الاسم ديالها كونت دو لاكتيف ايموبيليزي. نشوفوا شنو هما اللي فيهم كلاس 2. هما هنايا. دونك عندنا 2230 2310. دونك غادي نمشيو نشوفوا كل اليمون على حده، واللي مكرر غيبان ليا. دونك ضروري خصني نرد البال باش ما ننسى حتى شي اليمون. دونك فون كوميرسيال 2230، فون كوميرسيال 2230، فون كوميرسيال 150,000 درهم. عندي ان سولد انيسيال يعني هو اللي عندي في البيلون دو ديبار. سي بون. دونك واش معاود مكرر؟ الا قلبت هنا ما غاديش نلقاه. دونك ما عنديش، نقلب ضروري في الجورنال ونشوف واش انه مكرر. الا كان مكرر غنشوفو فين مكتوب، واش الديبي ولا في كريدي، ونسجلو ومن بعد نحسب السولد ديالي. دونك فون كوميرسيال ما مكررش، عندنا مره واحده السولد انيسيال ديال بيلون ديبا، وكنحسب السولد اللي هو 150,000. لا ميم شوز بور تيران 2310، شحال فيها 120,000. 2310 120,000 درهم. دونك ماتيريال ترونسبور 2340 هي شحال 80,000. واش مكرره؟ نعم مكرره. اش من دات؟ في لو 29 نمشيو لو 29 دونك غادي نلقاو 29 2340 ماتيريال ترونسبور 120,000. فوالا، بدينا ب 80,000 سولد انيسيال، ومن بعد زدنا 120,000 ديال لوبيراسيون دو 29. ضروري خصك تكتب لا دات وديرها بين قوسين من الأحسن، وغادي تجمع 80,000 زايد 120,000 شحال كتساوي 200,000. دونك سي لو سولد ديبيتور حيت ما عندك والو في الكريدي. ابخي دونك غادي نشوفو الماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك 2355 75,000. ماتيريال انفورماتيك 75,000 ما كيتعاودش، دونك اوتوماتيكمون سي سولد ديبيتور. ندوزو لا كلاس 3 كونت دو لاكتيف سيركيلون. دونك عندي مارشانديز. فين هي لا كلاس 3؟ الي مارشانديز هنا 3110. دونك شحال فيها القيمه ديالها؟ 175,000. مارشانديز 175,000. دونك سولد ديبيتور 175,000. كليون، ندوز هنا الكليون شحال عندي؟ 84,000. كيتعاود؟ اوكي كيتعاود فاش؟ في لو 3 جونفي. هنا عقلتو على هادي فاش بعنا اكريدي. دونك كنسالو الكليون عاوتاني. شحال كنسالوه فهاد المره؟ 10,000. كنا كنسالوه 84,000، من بعد ولينا كنسالوه 10,000. دونك كنجمعوهم هي 94,000. دونك لي كليون كنسالوهم 94,000 سولد ديبيتور. دونك الا قلبتي هنا في الجورنال غتلقى بان الكليون معاه جوج المرات، هنا وهنا فقط. وكان عاوتاني في الكريدي غادي نسجلو في الكريدي، ولكن في التمرين عندي جوج مرات، عندي هنا في بيلون ديبار وعندي في لوبيراسيون ديال 3 جونفي. وما ننساش ديما نكتب لي دات الله يرضي عليكم. كلاس 4. كلاس 4
دونك غنقلب عاوتاني كلاس 4. شنو عندي فورنيسور 4411، عندي CNSS وعندي ايطا. دونك كلهم في كلاس 4. نبداو بالاولى فورنيسور شحال عندي 80000 درهم. ها هو 80000 درهم سولد انيسيال. واش معاود؟ معاود جوج ديال المرات. غنبداو بالاولى اللي كاينه في لو 13 اللي لا اشاد مارشانديز باغ كريدي. ها هي فورنيسور شحال فيها 4000 درهم. دونك كنجي الفورنيسور، فوالا فورنيسور في الكريدي كنكتب 13 واحد هي لا دات د لوبيراسيون 13 واحد. نشوف هاد الفورنيسور شحال 4000 دونك كنكتب 4000. من بعد تعاودات في لوبيراسيون دو 18 اللي لا اوكي. ها هي نخلصوا الفورنيسور باغ شيك. دونك فورنيسور شحال فيها 20000 درهم. غندوزو لا دات هنا 18 جونفيي 20000 درهم. باقي شي حاجه اخرى؟ نو ما بقاش. دونك نحسب شحال عندي توتال ديبي 20000 درهم، توتال كريدي 84000. دونك 84000 ناقص 20000 تعطيني 64000. سي ان سولد كريديتور. شنو باقي ليا في لا كلاس 4؟ باقي ليا CNSS راه كاينه في الاول. ها هي CNSS فيها 7000 درهم. دونك سولد انيسيال 7000 درهم سولد كريديتور. ايطا امبو تاكس اسيميلي كاينه في الاول شحال فيها 13000. هي 13000 سولد انيسيال. ومن بعد كاين لو بايمون ديالها في لو 18 ها هي ايطا امبو اي تاكس 5000 18 5000. ونحسب 13000 ناقص 5000 دونك 8000 سولد كريديتور. حتى لهنا واضحه؟ اوكي نتمم. وصلنا لا كلاس 5 كونت دو تريزوري. نبداو بلا بنك. لا بنك اسيدي نبداو بالبيلون ديبار اللي هو هذا. بنك شحال فيها 230000 يعني سولد انيسيال. ابري ندوزو نشوفو هادي 3 جونفي. هي بنك كاينه في الديبي 15000 نقيد 3 15000 درهم. من بعد كاينه لو 12 هي لو 12 فيها بنك 3500 فين كاينه في الكريدي. هي 12 3500. من بعد كاينه لو 13 بنك فيها 12000 درهم. هي 13 12000 درهم. من بعد كاين لو 16 في الديبي. هي بنك كنقلب على السميه ديال البنك. بنك فيها 1500 درهم. هي 16 1500 درهم. موراها كاين لو 18 دونك كاينه في الكريدي 25000. 18 25000 درهم في الكريدي. Après, donc, on a le 23. Le 23, elle est là. Je vais faire 900 dirhams. 23, 900 dirhams. Ok. نكملو. شنو بقى لي هنايا؟ Après le 23, il y a le 26. Après le 23, il y a le 26. عندي بنك في الديبي 20000 درهم. مورا 26 كاين ال 29 بنك كريدي 120000 درهم. وكنختمو بلو 31 جونفيي شحال بنك في الكريدي 80000. وكنحسب توتال دو ديبي مع توتال دو كريدي. نجرو الآلة الحاسبة. اوكي نجيو هنا. شحال عندي في الاول في السولد انيسيال 230000 اوكي زائد 15000 زائد 1500 زائد 20000 كتساوي 266500. دونك هذا هو التوتال دو ديبي. اوكي توتال دو ديبي. نحسبو دابا التوتال دو كريدي. نقيدو هاد المونطون باش ما تنساوش 3500 زائد 12000 زائد 25000 زائد 900 زائد 120000 زائد 80000 تساوي 241400. دونك التوتال 266500 266500 توتال ديبي ناقص 241400 توتال دو كريدي شحال كتعطينا 25100 سولد ديبيتور. على سولد ديبيتور لان توتال دو ديبي كبر من توتال دو كريدي. ونفس العمليه غادي نديروها بالنسبه لو كونت كاس. نبداو ديال ديبار. كونت كاس شحال فيها 86000. هي 86000 سولد انيسيال. لو 3 جونفيي
دونك عندنا كاس فيها 10000 في الديبي هي. من بعد عندنا لو 7 جونفي كاس في الكريدي 5000 وعندنا لو 13 عندنا 4000 درهم 4000 درهم. فوالا وكنجمع التوتال 86 زائد 10 هي 96000 درهم في التوتال ديبي. توتال دو كريدي 9000 96 ناقص 9000 هي 87 سولد ديبيتور. ندوزو لا كلاس 6 كونت دو شارج. كونت دو شارج دونك فين عندنا ما عندناش في البيلون ما نلقاوش في البيلون ديبار دونك غيكون او كور. تري بيان. عندنا لا دات دو 13 achat de marchandises 6111 20000 فوالا 20000 13 solde débiteur c'est le même 20000. من بعد عندنا لو 12 لوكاسيون شارج لوكاتيف 1200 فوالا. من بعد بريم داسيرونس في لا ميم دات 1100 بريم داسيرونس لو 12 1100. ابخي عندنا بوبليسيتي 6144 دونك المونطون هو 700 درهم دونك 12 700 درهم. فخي بوستو 500 درهم فخي بوستو 12 500 درهم. لو سولد ديما راه كيبقى نفسو. rémunération de personnel كاينه في لو 31 جونفي دونك هو هذا. rémunération de personnel 6171 80000. rémunération de personnel 31 واحد 80000. intérêt des emprunts et dettes. intérêt كاين في لا دات du 23 voilà. intérêt des emprunts et dettes 900 dirhams il est là. Au pénalité amende fiscale كاينه في le 7 janvier. pénalité et amende fiscale 5000 dirhams. قلت لكم ان الترتيب ديما كنبداو بلا كلاس 1 حتى لا كلاس 7 وحتى وسط لا كلاس كنرتب 6111 الاولى 6131 6134 حتى 6583 بيناليتي اي اموند فيسكال. ندوزو لا كلاس 7 لا ديرنيير كلاس. شحال فيها من كونط؟ نلقاو فيها 3 ديال لي كونط. فونت دو مارشانديز اي فونت دو مارشانديز كاينه في لو 3 جونفي. فونت دو مارشانديز فيها 35000 فوالا 35000 ولو سولد هو نفسه. عندنا انتيغي اي برودوي اسيميلي كاين في لا دات دو 16 انتيغي برودوي اسيميلي 1500 فوالا كنقيد لا دات 1500 لو سولد هو نفسه. وكنختمو بسيفونسيون ديكيليبر كاينه في لا دات دو 26 سيفونسيون ديكيليبر روسو فيها 20000 درهم سيفونسيون ديكيليبر روسو ولو سولد نفسه 20000 درهم. وكنكونوا وصلنا النهايه ديال لا فيديو. دونك شكرا على المشاهده شكرا على المتابعه. نشوفكم في فيديو اخر اللي هو تتمه لهذه الفيديوهات اللي غادي نعالجوا فيه لا بالانس ا بارتير دو كوا ا بارتير دي كونت شيماتيك. يلا تشاو تشاو تبارك الله عليكم.